احلى حبايب في الكره الارضية، السلام عليكم، صباح الخير عليكم، j'espère تكونوا bien ان شاء الله. مرحبا بكم في قناتكم رفيق شاوي، مرحبا بكم في فيديو جديد من سلسلة يوميات جزائري في الغربة. اليوم تاع نهار اليوم راح كما شفتوا في العنوان رجعت للخدمة après 15 jours من غير الرقاد والعيا، ومن هنا ما درت والو. مسعوده هاي ليك ما كنتو فيها، راهي نايضه راهي واجدة، صونات لي دركا commande. نروحوا نبداو بال commande الاولى ونشوفوا واش راح يكون في la journée. ريحوا معايا وما تبعدوش بزاف. عندي ال commande الاولى. Bonjour. Linette. Liguette ou je sais pas comment ça s'appelle. Merci. Merci. ال commande الاولى بعيدة 1 كيلومتر 8. نعرفها، لا نعرفها الطريقة دي. هذه اقامه جامعية ونحن ندي درك. هاي خاوتي هنا هذه اقامه جامعية وفيها العرب، فيها قدام نختار نجي livrer هنا نلقى تاوعنا des Algériens. يلا نجبدو ونشوفو مولاها، نعيطولو بالك يهبط، بالك نروحولو، بالك je sais pas. Mais هما en général كل راهم يكونوا اللورا. صافي لازم نعيطولو، هذا ماهوش داير حتى. وخاوتي هذا باكا ماشي ال numéro تاعهم، هذا ال numéro. Oui bonjour, c'est Uber. Oui bonjour. Est-ce que vous pouvez faire le tour et aller devant la porte? Ouais, je viens, je vais tourner, je suis juste... Juste en bas, ok. Ouais, juste en bas. Ok, merci. فهمتوا؟ قلت لكم ال numéro هذا ماشي numéro تاعهم باش ما تقولوا ليش هكا تبارطاجي في ال numéro تاعهم et tout. هذا هو numéro standard، صافي كي تعيط لهم تعيط لل standard هذا كيلصقوك directement بال client. هذا ماشي ال numéro تاعهم، هذا déjà هما داروا هكا exprès باش العبد ما باش الناس ما توليش تقلق كي شغل، parce que des fois تقدر دير livraison، تقدر قادر تطيح في وحده مليحة ولا من هنا باش ما تعيطلهاش ولا et tout ça. هما داروا ال système هذا تاع ال standard، صافي كي تعيط انت تعيط numéro اخر وهما ال numéro هذا كي يلصقوك بال client. هذه هي. donc نستناو تهبط لنا هذه. المهم هذه اقامه جامعية خاوتي، هذه كيفاش نقولوا حنايا les appartements اللي يمدوهم les étudiants، فيهم بزاف تاوعنا، فيهم بزاف تاوعنا ثاني des Algériens. هنا تلاقيت هكا واحد ال groupe من des Algériennes و des Algériens من تيزي وزو، من Alger، من partout. سموها ستوديفي résidence étudiant. Bonjour. Merci. Bon appétit, bonne journée. Au revoir. Au revoir. Hop là. المهم هكذا واش دير؟ تحب تخلي j'aime ما تخلي j'aime، نخليو لها petit j'aime. Livraison terminée. هذه اول commande نتاعي، هذه commande قديمة، هذه اول commande نتاعي. دركا نروحو نزيدو نروح بحدا واحد الماكدو ونقاري ونتلاقاو ونقصرو. حبايب صونالي دركا KFC، صوناتني commande ب 8 اورو، نديوها ل Bussy Saint-Georges بعيدة بواحد 4 5 كيلومتر. نروحو نريكوبيريو commande ياكوبا. Bonjour. Et Yacouba, s'il vous plaît. Prenez en charge sur la gauche. Ça va comme ça, plus au terme. Dans le scooter. La prochaine fois, ramenez-nous devant. D'accord, y a pas de souci. Y a pas de souci. Je connais pas parce que la première fois que je viens ici. Tiens. Hop. Super, merci. Tout à l'heure. هذه هي، قال لك جيب ال sac هنايا، شت هنايا يطلبوا يقول لك جيب ال sac هنا قدامك. ايوا طق بعيدة ب 5 كيلومتر 2. راهو يقول بلي رانا وصلنا، بصح مباليش وين رانا exact. 30 ça veut dire نخليو السكوتر هنا ونقدمو à pied. شوفوا ترى الإنسان أين هو؟ 30 c'est là. بعثوا له message. نعيطولو باش ما يطولش خير. Bonjour. Bon appétit. Merci beaucoup. Bonne journée. Au revoir. ها يا خويا c'est fait. طق نقفلوها من هنا. لا ايوا like هذه تاع العادة تاع la photo. Hop وهذه Bussy-Saint-Georges، هذه معروفة ville تاع الناس اللي لاباس، فاهم، الناس عندهم شوية دراهم، فيها الشناوه بزاف، فيها الشناوه بزاف، وفيها الناس اللي عندهم دراهم بزاف. Bussy-Saint-Georges جاية في 77، جاية مور Torcy، هاكا تشوفوا فيها. هنا je pense راهم قاعدين يخدموا في la gare تاع train ولا gare تاع تراموي ولا je sais pas، gare تاع train. ها 8 اورو 25 commande دينا ب 8. درك احنا عندنا 12 اورو 50 deux commandes. كان نرجعوا على رواحنا ان شاء الله فيها خير. هاي normalement هنا، بس مانيش قاعد نشوف ال numéro 4. يا الله normalement هنا هاي قالت لك عيطولي je descends، donc نعيطولها. Allô, bonjour. Oui, bonjour, c'est Hubert. Je suis arrivé. Oui, je descends. Ok, merci, merci. هيا وقال لك راني جاي. Bon appétit, bonne journée. Au revoir. Hop là. هادي هي. تاج هاي كانت هذه commande الاخرى. قداه 3 اورو 75 هاديك. هكا قلايعو للدار درك. حبايبي صباح الخير عليكم. البارح الله غالب ما قدرتش نكمل الفيديو البارح parce que البارح كانت نو خيطين للسما، alors ما قدرتش نخدم البارح parce que حبيت نصور لكم شوية العشية et tout ça، mais كانت تصب النو. المهم دركا نروحو نكملوا la vidéo تاعنا، نروحو نكملوا خدمتنا. مسعوداتي هاي تسخينو، نروحو نكملوا la journée تاعها، ما تبعدوش. GoPro هي راكبه وانا راني واجد. À toutes. Tournez à droite pour rester sur Cour des Roches, puis Prenez en charge عندنا sur la commande انا droite. نروح نجيبوها انطوني، نحطوها غير الفوق برك، 3 اورو، مش بعيدة بزاف. Bonjour. Anthony. D'accord. Voilà. Merci. Attention, toujours remet la main à droite. C'est bon, hop, hop, hop. Merci. Je vous en prie, monsieur. Bon appétit, bonne journée. Au revoir. حبايب، j'ai un problème في الانترنت نتاعي. عيطت l'opérateur تاعي اليوم، قالوا لي باللي راك انا عندي normalement 100 giga d'internet، 100 giga d'internet نتاعي كليتها كل وفتها، c'est pour ça شغل نقصوا لي في ال débit. قالوا لي حتى ل 11. مالا واش راح نديرو دركا؟ نروحو نتحركوا، نروحو نشريو الغداء ومن بعد نقصر معاكم. ريحوا هنا برك وما تبعدوش عليا ياسر ياسر. خفت على بيتزا، نطلع نشري بيتزا. واحدة واحدة واحدة. ¿Cuánto? 8,90. عندي واحدة parisienne s'il te plaît. Ah ben oui. Ta GoPro, C'est voilà, comment? ça va ta GoPro. Bien. Voilà, tranquille. Tranquille. Eh, moi, j'ai pas d'internet. J'ai dépassé mon forfait. Alors, j'ai internet, mais c'est débit tout doucement. Alors, je peux même pas pour. Je sens même pas. Alors, j'ai commandé une pizza, je rentre chez moi. Là, ça y est, tu filmes là. Ben oui, on est là, hein. Ouais, mon gars. صحيح. Allez, à tout à l'heure. Aïe. Bon courage. يوسف من هاه، ناس وهران وناس 30 يا خويا. C'est comment? Bien? Tranquille. نخلص 20 اورو في نخلص 20، واه. صباح الخير. لاباس. بخير. يوسف. حتى ابو يوسف؟ انت يوسف تاع غليزان ويوسف تاع وهران. تاع الغرب. حبايب، جبتكم لهاد البلاصة هادي ناكلوا فيها البيتزا تاعنا، ناكلوا فيها البيتزا تاعنا ونديروا le point على واش كاين واش ما كانش. هاد البلاصة هادي ديما نعدي عليها من هنا، بصح ما فهمتش، ما نشوف ال touristes يجيو ليها، بصح jamais حوست ندخل. يبان اليوم ندخلوا ناكلوا بيتزا. كاين ما نشوف فيها ال touristes الشناوه يجيو لهنا. الله يبارك، الله يبارك، كبار قد منه الولاد. oh bien خلاص، كاين كرسي نقصرو هنا. شوفوا خاوتي parc واش مليح. Jardin صح مليحه. راه ريحو هنا نضربوا البيتزا ديالنا ونقصروا. ريحو هنا ولا هنا ولا نزيدو نقدمو لقدام؟ استنى نطل برك شوف اذا كاين كراسة ولا ما كانش. Je pense pas كاين كراسه، اما لا ريحو هنا برك. On est là الله. Alors الحبايب، شرينا بيتزا تاع Five Pizza، هذه 5 5 اورو 50، ها فيها poulet، fromage وال poivron. المهم حبيت نقول لكم باللي هذه هي كانت la vidéo تاع نهار اليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم. سييت بارطاجيت معكم شوية واش كاين ما كان. ان شاء الله غالب انترنت عندك وسمعتوني كنت نهضر في les vidéos، عيطت l'opérateur قالوا لي باللي راك ديباسيت ال forfait تاعك، c'est pour ça شغل نقص لي التدفق حتى le 11، نستنى حتى le 11 فيفري. هذه هي كانت فيديو تاع نهار اليوم. رجعت للخدمة بعد 15 يوم ولكن ما خدمتش مليح. المهم فايده والحصل، هذه كانت فيديو تاع نهار اليوم. غدوه ان شاء الله ولا بعد غدوه نتلاقاو الفيديو المقبل، راح نزيدو نتلاقاو في باري في موضوع جديد ايضا. تهلاو في رواحكم، ما تنساوش تخليو لنا petit like، commentaire، الى راك جديد abonner، قول صحابك يجوا معانا. المهم هذه هي و صحتنا البيتزا.